محتفلين براس السنة؟ لكن نحن من النوع اصلا عندنا بالعائلة يعني ما عندنا هيدا الدف والرقص والهيك، بالعكس انه بنجتمع مع بعضنا عادي، بنعمل اكل عادي، بنقعد مع بعضنا بننبسط. بتآمني بالمنجمين؟ لكن انا مرة من المرات ضليتني شوفهم على اليوتيوب، بس اخر شيء انه كلهم fake عن جد، يعني اللي عم يحضر كلهم fake، ما حدا يصدق حدا ولا شيء من اللي صاروا. رأيك بالمنجمين، بتآمني فيهم؟ اكيد لا. يمكن اتوقع لك هلا شيء يصير معك ويكون رب العالمين هو already كتب لك اياه يعني ويصير، عرفتي؟ كذب على مناجمهم لو صدقوا. ما بتآمن كلهم فيهم؟ كذابين هودي. قالت لك مثلا اسمي لي كانوا بيحكوا انه قالت هي اسمها شو اسمها ليلى عبد اللطيف اسمها، إيه، بتخوي الجن كمان. قالت لك انه بشهر 11 في رئيس جمهورية بينزل لل 70، وهي ليلى عبد اللطيف. محتفلة على راس السنة؟ لا. طيب شو رأيك بالمنجمين؟ غباء سريع، بيضحكوا علينا. منجمين بتآمن فيهم؟ لا، للتسلية بحس أنا بس. إيه. أكثر.